كما ترون، هذا تعريف لنظام إدارة قواعد البيانات العلائقية. لقد عرفنا نظام إدارة قواعد البيانات العلائقية، واليوم يمكنكم ملاحظة كيفية تواصل جداولنا مع بعضها البعض. يقوم نظام التسجيل هذا بمهام كثيرة، فهو يحدد الطالب المسجل والدورة المسجل فيها ومعلومات الدفع. هل ترون جميع سطور التسجيل؟ ممتاز. الآن دعوني أوضح لكم شيئا. أهلا بكم جميعا. أرحب بكم مجددا في تدريبنا على مايكروسوفت أكسس وإدارة قواعد البيانات. اليوم سنواصل دراستنا ونتعلم المزيد مما درسناه سابقا. سنتعلم اليوم كيفية إنشاء التقارير. في المرة الماضية أنشأنا نماذج. اليوم سننشئ تقارير وسنلقي نظرة على العلاقات وكيفية إنشائها في مايكروسوفت أكسس. سننشئ علاقات بين الجداول، لذا سنضيف جدولا أو جدولين إلى ما أنشأناه سابقا، وسننشئ علاقات بينهما. سنتحدث أيضا عن المفاتيح الأساسية والمفاتيح الخارجية. حسنا، لننتقل مباشرة إلى جهاز الكمبيوتر ونبدأ درسنا اليوم. هذا ما نريد تحقيقه. في نهاية المطاف، نريد التأكد من إنشاء التقارير ومعرفة ماهيتها. في الدرس السابق تعرفنا على النماذج وشكلها وما يمكننا فعله بها. باستخدام النماذج يمكننا عرض البيانات داخل جداولنا وتعديلها، وإضافة المزيد منها وحتى حذفها. في قاعدة البيانات يمكننا استخدام نموذج لتحديد بيانات وحذفها. بمجرد ظهورها في النموذج، إذا لم تعجبك يمكنك الضغط على زر الحذف وسيتم حذفها. حسناً، سنقوم بإنشاء تقرير وسننشئ علاقات أيضاً. لإنشاء العلاقات سنحتاج إلى بعض الجداول. سأقوم بإنشاء جدول أو جدولين. أعتقد أن لدي 3 جداول هنا. سأقوم بإنشاء هذه الجداول هنا، وسنستخدمها لنتعلم كيفية إنشاء العلاقات. ثم سأتحدث عن المفاتيح الأساسية والمفاتيح الخارجية كما ذكرت. هيا بنا نبدأ. دعوني أصغر هذه النافذة وأبحث عن برنامج مايكروسوفت أكسس على سطح المكتب. لدي أكسس هنا. لدي قاعدة بيانات مايكروسوفت أكسس 2016، وأريد فتح المشروع الذي كنا نعمل عليه. الملف الذي كنا نعمل عليه يسمى قاعدة بيانات المدرسة. هذا هو. سأنقر عليه مرة أخرى. عند النقر عليه سنرى قاعدة البيانات هنا. ودعوني أفتح النموذج. هذا هو النموذج الذي أنشأناه سابقا. باستخدام هذا النموذج يمكننا استعراض بياناتنا ورؤية جميع الطلاب فيه. جدول الطلاب. وكما ذكرت، هذه مجرد أساسيات استخدام النماذج والكائنات في مايكروسوفت أكسس. هناك الكثير مما يمكن فعله، وسندرس لاحقا بعض الميزات المتقدمة. حسناً، في قسم النماذج تحدثنا عن طرق عرض محددة. قلنا إن لدينا طريقة عرض النموذج وطريقة عرض التصميم. الآن نرى طريقة عرض ورقة البيانات وطريقة عرض التخطيط. أردت التحدث عن طريقة عرض التخطيط. سأفعل ذلك الآن. الآن جميعنا نعرف ما هي طريقة عرض التصميم. هل أنتم جميعا هنا؟ أنا أتحدث إليكم جميعا. كلنا نعرف ما هي واجهة التصميم. عند النقر على واجهة التصميم ستنتقل إلى بيئة التصميم، حيث يمكنك تصميم كل شيء. في المرة الماضية كنا هنا وصممنا هذا العنصر النائب للصورة، ووضعنا تسمية هنا للعنوان. أنشأنا مربع اختبار وربطنا الاسم الأول واسم العائلة. هذان حقلان، لكننا كتبنا هذا الكود لربطهما، وأضفنا حقلي رقم الطالب ورقم الهاتف، وأنشأنا أزرار الأوامر هذه هنا. في واجهة التصميم تراها كأشكال،
ويمكنك حتى تعديل النص بداخلها. لكن في واجهة النموذج تعمل هذه العناصر فعليا، فعند النقر هنا والانتقال إلى واجهة النموذج تعمل هذه العناصر فعليا. عند النقر على حذف طالب سيتم حذف الطالب، وعند النقر على التالي سيتم الانتقال إلى الخطوة التالية. إذن المكونات هنا تعمل بالفعل. هل أنتم معي؟ العناصر الموجودة هنا تعمل في واجهة النموذج. في واجهة النموذج ترونها تعمل بشكل مباشر. عند النقر على حفظ سيتم الحفظ، وعند النقر على طالب جديد ستعمل هذه الميزة. لدينا أيضا عرض للتخطيط يسمى عرض التخطيط، وهذا العرض هو عرض وسيط بين عرض التصميم وعرض النموذج. ماذا أعني بعرض وسيط؟ في الواقع عندما تكون في عرض التصميم لا يمكنك رؤية بياناتك. أنت ترى فقط عناصر التصميم والتسميات. وهنا نقوم بالتحرير والتصحيح. لا يمكنك رؤية البيانات بداخله. هل يمكنك رؤية الصورة المعروضة؟ هل يمكنك رؤية اسم الطالب هنا؟ لا، إنه مجرد عنصر نائب أو مربع نص موجود، وعندما ننتقل إلى عرض النموذج ستظهر البيانات الفعلية. لذا في عرض التصميم نرى بيئة التصميم. لن تظهر أي بيانات في عرض النموذج. لا يمكنك التصميم في عرض النموذج. إذا أردت تصحيح شيء ما لا يمكنني فعل ذلك في عرض النموذج. لا يمكنني تغيير ارتفاع هذا الزر. انظر إلى زر الأمر هذا. لا يمكنني تغيير ارتفاع زر الأمر هذا. لن ينجح الأمر. في عرض النموذج نستخدمه فعليا. ماذا عن عرض التخطيط؟ سيمنحك عرض التخطيط نصف عرض النموذج ونصف عرض التصميم. دعني أريك كيف يبدو عرض التخطيط. في عرض التخطيط هذا هو شكله. قد تظن أنك في عرض النموذج. في عرض التخطيط ستظهر بياناتك بالفعل، ولكن يمكنك المتابعة والتعديل. انظر ماذا فعلت. يمكنك التعديل في عرض التخطيط. إذا لم يعجبك شيء يمكنك تعديله في عرض التخطيط. ما نعنيه بعرض التخطيط هو أنه يمنحك 50% من التصميم. يمكنني التصميم في عرض التخطيط وفي الوقت نفسه أرى بياناتي فيه. لذا يمنحك عرض التخطيط نصف التصميم ونصف العرض المباشر. هذا هو الوضع الحالي. الآن دعنا نلقي نظرة على عرض ورقة البيانات. سيعرض لك عرض ورقة البيانات الجداول. هذا ليس عرض ورقة بيانات. حسناً. سيعرض لك عرض ورقة البيانات على شكل جدول. هذا هو عرض ورقة البيانات. ثم لدينا عرض النموذج وعرض التصميم. لقد أجريت بعض التغييرات هنا. دعني أعود إلى عرض التصميم وأصححها. في عرض التصميم يمكنك الوصول إلى وضع تصميم كامل لتنفيذ تصميمك. دعني أصلح كل هذه الأخطاء. لا يمكنني فعل ذلك إلا في عرض التصميم أو عرض التخطيط. عند إجراء الاختبار نقوم بما نسميه تصحيح الأخطاء. تصحيح الأخطاء مصطلح برمجي يعني اختبار البرنامج بحثاً عن الأخطاء وتصحيحها. أحياناً قد يحتوي البرنامج على بعض الأخطاء البرمجية. عندما نقول خطأ برمجي فإننا نعني خطأ لم يلاحظه المبرمج. لذا في تصحيح الأخطاء نقوم بتشغيل البرنامج والتحقق من الأخطاء وتصحيحها. في عرض التخطيط نقوم بنوع من تصحيح الأخطاء لأننا نرى النموذج قيد التشغيل. نرى حينها أين تكمن الأخطاء ويمكننا إصلاحها. هل تتابع؟ ممتاز. الآن قبل تصميم التقرير دعنا ننشئ بعض العلاقات.
الإنشاء العلاقات سنحتاج إلى جداول. لدينا جدول واحد فقط هنا، وهو جدول الطلاب. تذكروا، لقد أنشأنا جدولا واحدا فقط. مرحبا. حسنا، سأقوم الآن بإنشاء عدد من الجداول لمساعدتنا في تحديد العلاقات. أريد إنشاء 3 جداول مختلفة. الجدول الأول سيكون للمقررات الدراسية، لأن كل طالب هنا سيحتاج إلى التسجيل في مقرر دراسي معين. سيكون لدينا جدول يسرد جميع المقررات الدراسية في المدرسة. ثم سيكون لدينا جدول للتسجيل، حيث سنختار طالبا ومقررا دراسيا ونسجل كل طالب في المقرر. حسنا، لقد خططنا لهذه الجداول ال3، أو بالأحرى نعرف أننا نريد إنشاء هذه الجداول ال3. الإنشاء جدول، أول ما عليك فعله هو معرفة اسم الجدول الذي تريد إنشاءه. الآن تمكن من تحديد أننا نريد إنشاء جدول باسم المقررات الدراسية، هذا ما نريده حقا. ثم نريد أيضا إنشاء جدول باسم التسجيلات. نعلم أنه إذا لم تكن تعرف فعليك معرفته أولا قبل المتابعة. ثم سننشئ جدولا باسم المدفوعات. السبب الذي يدفعنا لإنشاء جدول المدفوعات هو رغبتنا في الحصول على سجلات متعددة لكل طالب. عند التسجيل لا يمكن لكل طالب سوى التسجيل مرة واحدة. في الظروف العادية قد يكون لكل طالب دورة واحدة فقط، لكنني أريد جدولا يستوعب سجلات متعددة لكل طالب. لهذا السبب أنشأت جدول المدفوعات، أو بالأحرى أريد إنشاء جدول المدفوعات، لأنه من خلاله سيقوم كل طالب بالدفع من وقت لآخر، وبالتالي يمكننا تتبع سجل الدفعات. سنستخدم ذلك لشرح العلاقات. حسنا، بعد تحديد أسماء الجداول التي تريد إنشاءها، عليك اختيارها واحدا تلو الآخر وتخطيط حقولها. تخطيط ماذا؟ أول جدول سأختاره هو الدورات. أريد إنشاء هذا الجدول. أحتاج إلى تخطيط الحقول. ما هو أول حقل سأضيفه؟ علي التفكير في الأمر. بالتأكيد سأضيف معرف الدورة كحقل. في الظروف العادية سأضيف أيضا رمز الدورة، لأن لكل دورة رمزا. ثم سأضيف اسم الدورة. ثم أحتاج إلى إنشاء شيء مثل الحالة. ستشير هذه الحالة إلى ما إذا كانت الدورة نشطة أم غير نشطة. هذه الحقول ال4 كافية. دعوني أنشئها الآن. هل أنتم معي؟ سأقوم بإنشاء جدول جديد. هل تتذكرون كيف أنشأنا الجداول في المرة السابقة؟ ذهبنا إلى علامة التبويب إنشاء ونقرنا على ماذا؟ تصميم الجدول. ثم هنا نحتاج إلى إدخال اسم الحقل. يمكنني نسخه ولصقه. عادة ما يقوم المحترفون بإدراج دوراتهم في برنامج التخطيط الذي استخدموه للتخطيط، وعندما يحين وقت إنشائها لا يعيدون الكتابة، بل ينسخونها ويلصقونها حتى لا يفوتكم أي شيء. لذا سننسخ هذا ونلصقه Ctrl+V. ثم سنحدد نوع بيانات معرف الدورة. من يستطيع إخباري بنوع البيانات المطلوب هنا؟ عفواً. ممتاز. ترقيم تلقائي. ترقيم تلقائي هو نوع بيانات رقمي، أي أنه يقبل الأرقام فقط. وتلقائي يعني أن الأرقام ستظهر تلقائياً. إذا كنت تستخدم MySQL فلديها نفس نوع البيانات المسمى الترقيم التلقائي. في MySQL يسمى الترقيم التلقائي، أما في Access فيسمى الترقيم التلقائي. لذا كل حقل في كل جدول يحتاج إلى حقل واحد محدد ليكون بمثابة مفتاحه الأساسي. وقد شرحت هذا المفتاح الأساسي سابقاً. ما قلته هو أنه من بين جميع الحقول في الجدول الذي تريد إنشاءه يجب أن يحتوي حقل واحد على قيم فريدة.
ولأننا لا نريد وضع أي افتراضات، أنشأنا حقل معرف ID وخصصنا له خاصية الترقيم التلقائي. بمجرد تخصيص هذه الخاصية سيتولى النظام إدارة القيم في هذا الحقل ولن يكرر أي قيمة، وبالتالي سيكون هذا الحقل هو الأنسب ليكون مفتاحنا الأساسي، لأنه عند استخدام الجدول ستكون جميع الإدخالات التي ستظهر فيه فريدة. لنفتح جدول الطلاب مرة أخرى ونتحقق من عدد الطلاب. لدينا 9، أليس كذلك؟ معرف الطالب STD ID هو رقم تلقائي وهو مفتاحنا الأساسي. كما ترون لدينا هنا 1 و2 و3 و4 لأن هذا الحقل مرقم تلقائيا. لن يتكرر الرقم 4 أبدا، ولن يتكرر الرقم 5 أيضا، وبالتالي فإن مفتاحنا الأساسي هو أحد الحقول التي تحتوي على قيم فريدة. إذا نظرتم هنا ستجدون أن كل سجل فريد وجميع القيم فريدة. هل ترون ذلك؟ نعم، ولن يكون هناك أي تكرار. ولضمان عدم التكرار نستخدم الترقيم التلقائي. على الرغم من أن رقم هوية الطالب هذا يفترض أن يكون فريدا لكل طالب، إلا أنه قد يحدث خطأ في الكتابة، لذلك لا يمكننا ضمان أن يكون رقم هوية الطالب هنا مفتاحا أساسيا موثوقا تماما مثل الاسم الأول. لا يمكن استخدامه كمفتاح أساسي. حقل المفتاح الأساسي. عندما نقول مفتاح أساسي فإننا نعني حقلا. حقل المفتاح الأساسي هو حقل يحتوي على قيم فريدة. هذه القيم هنا كما نرى جميعها مختلفة. صحيح، اليوم هي فريدة، لكن غدا لن تكون كذلك، لأننا نعلم أن الأسماء الأولى تتكرر، فهناك الكثير من الأشخاص الذين يحملون نفس الاسم في العالم، لذا لن تحتاج حتى إلى 100 سجل لتجد شخصا آخر. لذلك لا يمكننا الوثوق بهذه البيانات، ولا يمكننا الوثوق بالاسم الأخير أيضا، ولا يمكننا الوثوق بالجنس، ولا يمكننا الوثوق بتاريخ الميلاد، ولا يمكننا الوثوق بالجنسية، لا يمكننا الوثوق بأي من حقولنا. الآن في تصميم قواعد البيانات لا نريدك أن تثق بأي من حقولك. نريدك أن تنشئ حقلا خاصا لهذا الغرض، وفي قسم الأصول تم تزويدك بنوع بيانات يضمن عدم التكرار وهو رقم تلقائي. لذا هذا المعرف القياسي هنا عند العودة إلى عرض التصميم سترى أن نوع بياناته هو رقم تلقائي، وهذا ما يمكن أن يكون مفتاحنا الأساسي. دعني أعود إلى الجدول الذي أصممه. أنا أصمم جدولا للدورات. أريد معرفة عدد المقررات الدراسية في المدرسة، ولأنها جدول فهي تحتاج إلى مفتاح أساسي، لذا سأستخدم معرف المقرر الدراسي بنوع بيانات ترقيم تلقائي كمفتاح أساسي، ثم سأتابع بإنشاء الحقل التالي وهو رمز التكلفة. رمز المقرر الدراسي، لأن رمز المقرر الدراسي سيحتوي على رمزي. أعتقد أنني سأستخدم نوع البيانات نص قصير. كيف تعرف نوع البيانات الذي يجب اختياره؟ تختار نوع البيانات لتحديد نوع البيانات التي يجب أن يقبلها هذا الحقل. على سبيل المثال، إذا اخترت رقم، فعند بدء استخدام الجدول لا يمكنك إدخال نص في هذا الحقل. لن يقبله لأن نوع البيانات المعين لهذا الحقل هو رقم. هل ترى رقم؟ الآن عندما تقول نص قصير فإن النص القصير يشير إلى النص بشكل عام، وبالتالي يمكن أن يختلط بالأرقام وبعض الرموز وبعض الأحرف، ولكن حتى هذا الحد هنا هو 255. إذا كنت تريد إدخال نص طويل في هذا الحقل
فسيتم قبوله، لكن عليك تغيير نوع البيانات من نص قصير إلى ما نسميه نصا طويلا. يمكن للنص الطويل تخزين مقال إخباري كامل أو عدة فقرات. هكذا نصمم قواعد البيانات، حيث نحدد أنواع البيانات لكل حقل. حسناً، دعني أكمل. لقد شارفت على الانتهاء. اسم المقرر. ما نوع البيانات الذي تعتقد أنه يجب أن يكون عليه؟ اسم المقرر. يجب أن تعرف. ممتاز. من المفترض أن يكون نصاً قصيراً، لأنه عندما تريد إدخال البيانات في هذا الحقل، سنطلب اسم المقرر. لذا، بالتأكيد هو نص ستدخله معي. ممتاز. الآن دعني أختار الحالة. هل تعرف ما هي هذه الحالة هنا؟ دعني أغيرها إلى نشط. هل ترى نشط بدلاً من كتابة الحالة لندخل نشط أو غير نشط؟ دعني أسمي الحقل نشط. وانظر ماذا سأفعل عندما نسمي الحقل نشط. هنا، ضمن نوع البيانات، يمكننا اختيار نوع بيانات منطقي يسمى نعم أو لا. بدلاً من اختيار نص أو إدخاله، عليك تحديد نعم أو لا لنعرف ما إذا كان العنصر نشطاً أم لا. هكذا نصمم جداول قواعد البيانات. حاول فقط فهم ما يحدث هنا. هذا كله يتعلق بتصميم قواعد البيانات. في جميع أنظمة قواعد البيانات، هذه هي الطريقة المتبعة. أولاً، حدد أسماء جداولك من خلال التخطيط. حدد الحقول التي تريد استقبالها. بالنسبة لهذا الجدول تحديداً، لا أحتاج لأكثر من 4 حقول. أعتقد أنني على ما يرام. أريد فقط كتابة أسماء حقول المقررات الدراسية. ربما يمكنني إضافة حقل يسمى تاريخ. الإضافة. وسأختار نوع بيانات يسمى التاريخ والوقت، لأن المدرسة تطلب أحياناً معلومات عن كل مقرر دراسي. لذا، عند إضافة مقرر جديد، قد ترغب في تسجيل تاريخ إضافته. لذلك، ربما يكون لدي نوع بيانات نشط ونعم لا. يعتمد نوع البيانات على اسم الحقل أو نوع البيانات التي تريد استقبالها. حسناً، دعني أحفظ. سأعود إلى هنا وأضغط على حفظ وأسمي هذا الجدول. ماذا ترى؟ المقررات الدراسية. حسناً، بمجرد النقر على موافق هنا، أرى أن لدي جدولين. هل يمكنك رؤية الجدولين؟ ما هما الجدولان؟ ممتاز. في امتحانك، عندما يطلب منك إنشاء جدول، يكون الأمر بهذه البساطة. هكذا ننشئ الجداول في قواعد البيانات. لقد فعلت ذلك. دعني أخبرك أن الأمر نفسه ينطبق على MySQL وسيكوال سيرفر. إليك ما ستفعله. تخطط الحقول، وهي الحقول التي ستتعامل معها فقط. بعد ذلك، تنتقل إلى العرض، وتبدل من عرض التصميم إلى عرض ورقة البيانات. والآن، هذا جدول قمنا بتصميمه للتو. معرف الدورة مرقم تلقائياً، لذا لا يسمح لنا بإدخال أي شيء هنا. سيتولى الحاسوب الأمر. لننتقل إلى رمز الدورة. لدينا دورة باسم C8060. ثم اسم الدورة شهادات في تكنولوجيا. المعلومات. يمكنني فتح هذا. حسناً،
أدركت أنني بحاجة إلى حقل محدد لتحديد مدة الدورة، لأن لكل دورة مدتها. عندما ترى شيئًا كهذا، كيف تصلحه؟ يمكنك العودة إلى عرض التصميم صحيح. دعنا نرى إن كان بإمكاننا إدراج حقل في صف. عفواً، هل ترى ما فعلت؟ لقد أدرجت صفاً جديداً، وأريد تسميته مدة الدورة، وهذه المدة تقبل نصاً قصيراً. النص القصير مناسب. دعني أعود إلى عرض ورقة البيانات. حفظ. نعم، أريد الحفظ. حفظ. حسناً، أرى مدة الدورة هنا. هذه الدورة مدتها 6 أشهر. تاريخ الإضافة: أضيفت الدورة لنقل في ديسمبر 2020. هل الدورة مفعلة؟ نعم. هل تتذكر الإجابة بنعم أو لا؟ يمكنك استخدام مربع الاختيار هذا لتحديد ما إذا كانت الدورة مفعلة أم لا. ممتاز. الآن، هل ترى أنني لم أدخل معرف الدورة، ولكنه ظهر؟ هذا هو رقمنا التلقائي ومفتاحنا الأساسي. عندما أبدأ بإنشاء العلاقة، سأشرح المفتاح الخارجي هنا. لننتقل إلى الدورة التالية. لدينا دورة تالية اسمها ACAT 061. هذا هو رمز الدورة. لكل دورة رمز، وهذه الدورة تسمى شهادة. متقدمة في تكنولوجيا المعلومات. مدة هذه الدورة سنة واحدة. تاريخ الإضافة: دعني أختار أي تاريخ. هل الدورة مفعلة؟ نعم. دعني أختار الدورة التالية. الدورة التالية هنا هي DET 062، وتسمى دبلوم في تكنولوجيا المعلومات. مدة هذه الدورة 2 سنين. تاريخ الإضافة: أختار أي تاريخ. نعم، مفعلة. سأضيف دورة جديدة باسم DET 063، دبلوم متقدم في تكنولوجيا المعلومات لمدة 3 سنوات. يمكنك اختيار التاريخ وتحديد المربع. لنفترض أن لدي 4 دورات هنا. يمكننا إضافة المزيد من الدورات، لكن دعنا نكتفي بهذه ال4. سأحفظ التغييرات. تذكر أنني أخبرتك أنه في تصميم قواعد البيانات لا نضيف معلومات غير مرتبطة بجدول يحتوي على معلومات أخرى. على سبيل المثال، جدول الطلاب. أخبرتكم أن هذا الجدول مخصص فقط للبيانات الشخصية للطلاب، وليس للمقررات الدراسية التي يدرسونها. كلا، هذا خطأ. يجب أن يكون لديكم جدول منفصل للمقررات. الآن، لدينا جدول للطلاب. انظروا، لدينا جدول للطلاب وجدول للمقررات. الآن، كيف نعرف أي طالب يدرس أي مقرر؟ لأننا لم نخزن أي معلومات عن المقررات في جدول الطلاب. لذا، عندما نختار طالباً، كيف نعرف المقرر الذي يدرسه؟ لهذا السبب سأقوم بإنشاء جدول ثالث يسمى التسجيل أو تسجيل المقررات. في هذا الجدول سأختار رقم الطالب ورقم المقرر وأربطهما معاً. بالتالي، عندما نختار طالباً، سنعرف المقرر الذي يسجل فيه وتاريخ تسجيله. يجب أن يكون جدول التسجيل مختلفاً عن جدول المقررات، لأنه لا يمكننا إدخال معلومات الطلاب في جدول التسجيل. هذا جدول مستقل مخصص للمدرسة لإضافة المقررات.
عندما تضاف دورة جديدة نضيفها إلى هذا الجدول، فتظهر تلقائيا في حقل التسجيل ليتمكن المستخدمون من التسجيل. هكذا تصمم قواعد البيانات. ممتاز. دعني أنشئ جدولا جديدا لتسجيلاتنا ولنسمه تسجيلات التكلفة أو التسجيلات. أحتاج إلى تخطيط هذا الجدول. لنخطط. أولا، لا يمكنك الإنشاء دون تخطيط. في جدول التسجيلات سيكون الحقل الأول هو معرف التسجيل، وسيكون هذا المعرف هو المفتاح الأساسي. يحتاج كل جدول إلى حقل كهذا لتخزين قيم الترقيم التلقائي، وكما ذكرت، ليس الهدف هو الترقيم التلقائي بحد ذاته، بل الهدف الأساسي هو ضمان فرادة البيانات المدخلة في هذا الحقل. لضمان فرادة القيم، نستخدم الترقيم التلقائي، لأن النظام يتحكم به ويضمن وضع رقم في الحقل التالي دون تكرار. لهذا السبب نستخدم الترقيم التلقائي لتسهيل الأمر علينا. هذا لا يعني أن كل مفتاح أساسي يجب أن يكون حقل ترقيم تلقائي، لا، هذا لا يعني أنه يمكنك استخدام أي حقل كمفتاح أساسي، بل يعني فقط أنه عليك التأكد من أن القيم الموجودة داخل الحقول في عرض ورقة البيانات لن تتكرر أبداً. ممتاز. لدي الآن سجلات. الآن علي التفكير في كيفية إنشاء جدول التسجيل، حيث أن معرف التسجيل ثابت. إذن، كيف أسجل في دورة؟ أولاً، سأحضر معرف الطالب. من أين حصلت على معرف الطالب هذا؟ حصلت عليه من جدول الطلاب لأنني بحاجة إلى التحقق منه. سأتحقق من الحقول المستخدمة. دعني أذهب إلى عرض التصميم وأتحقق من الحقول. هناك حقل يسمى معرف الطالب. أحتاج إلى اختيار هذا الحقل تحديداً. لا يسمح لي بكتابة اسمه بشكل خاطئ. يجب أن يكون مطابقاً تماماً لأنه سيكون الرابط بين الدورات والطلاب. لذا، علي اختياره. لقد أحضرته هنا. كتبته بشكل صحيح. عادة لتجنب الأخطاء، نقوم بالنسخ واللصق. لقد لصقته، لذا فهو نفسه. ثم أحتاج أيضاً إلى اختيار معرف دوراتنا. تذكر أننا أنشأنا دورات باستخدام معرفات. سأنتقل الآن إلى جدول الدورات وأتحقق من الحقول التي استخدمناها، ثم أختار هذا الحقل. لقد اخترته هنا. سأضغط على Ctrl+C للنسخ. سأضيفه الآن. هذان المعرفان ضروريان لإتمام عملية التسجيل، لأنه في جدول التسجيل نحتاج إلى معرفة الطالب الذي يقوم بالتسجيل والدورة التي يسجل فيها. انتبه جيداً. بصفتنا مسؤولين أو مصممي قواعد بيانات محترفين، لا ندخل البيانات الشخصية للطلاب في جدول التسجيل، ولا ندخل تفاصيل الدورات في جدول التسجيلات. نختار فقط معرف الدورة ومعرف الطالب، وسيوضح المعرفان كل شيء. بفضل المعرفين، يمكننا الحصول على أي معلومات من الطلاب عند إنشاء العلاقة. وبفضل معرف الدورة، يمكننا الحصول على جميع تفاصيل الدورة. لذا، يجب أن تكون تفاصيل الدورة في جدول الدورات، وتفاصيل الطلاب في جدول الطلاب، وتفاصيل التسجيل في جدول التسجيلات. لذلك، عند تصميم جدول التسجيلات، تعد هذه الحقول الثلاثة ثابتة، نحتاجها قبل أن يصبح الجدول صالحاً. إلى جانب ذلك، نريد أيضاً معرفة تاريخ التسجيل، لأننا نحتاج بالتأكيد إلى معرفة تاريخ تسجيلك. ما الذي نحتاجه أيضاً؟ عند تسجيل أي شخص، لدينا بياناته الشخصية، والتكلفة، وتاريخ التسجيل. لا، رقم الهاتف خاطئ. ما هو رقم الهاتف؟ خاطئ. لماذا رقم الهاتف خاطئ؟ إنه بيانات شخصية، وهو موجود بالفعل في جدول الطلاب، ولا نحتاجه هنا. من يستطيع إخباري بشيء مهم؟ ما نقوم به جاد. إذا فهمت ما أفعله، فأنت تمتلك مهارات جادة. يمكنك بناء تطبيقات ويب وتطبيقات جوال إذا فهمت ما أفعله.
حسناً. أريد تسجيل الطلاب في الدورات بصفتي مصمماً أقوم ببناء المنصة المعمارية لتسهيل عملية التسجيل. ما الذي يجب علي فعله لتسهيل عملية التسجيل على الطلاب؟ هذه الحقول الثلاثة ضرورية، وهذه الحقول الأربعة مطلوبة. دعني أرى ما هو مطلوب أيضاً. عند التسجيل، في الدورة، تكون مدة الدورة مدرجة بالفعل في صفحة. التسجيل. ما هو مكان التسجيل؟ حسناً. أعتقد أنها فكرة جيدة، لأن بعض الطلاب سيسجلون في الحرم الجامعي الرئيسي، بينما يمكن لبعضهم الآخر التسجيل في البنك، أليس كذلك؟ حيث يمكنهم استلام استماراتهم من البنك. الآن نفكر في مكان التسجيل. كيف نختار نصاً قصيراً يشرح ذلك؟ إذن، ما هو مكان التسجيل؟ حسناً. أعجبني ما قاله. لنصغها بهذه الطريقة، مكان التسجيل أو المركز يمكنك اختيار ما يناسبك. عندما نقول مكان التسجيل، فإننا نعني المكان الذي تم فيه التسجيل وكما. ترى، هناك حقول معينة يمكنك من خلالها تحديد الإجابات الممكنة. عندما نقول يرجى التسجيل، يمكننا استخدام قائمة منسدلة لتحديد أماكن التسجيل المتاحة، مثل الحرم الجامعي أو البنك أو عبر الإنترنت. حسناً. لننشئ نوع تسجيل. وعند ورود البيانات، سنوفر خيارات مثل التسجيل الحضوري أو عبر الإنترنت. إذن، تختار نوع التسجيل الذي ترغب فيه، ثم مركز التسجيل. إذا قلت مركز التسجيل، لا أعرف إن كان هذا التعبير مناسباً. مركز التسجيل. لا. حسناً. ماذا تقصد باء الطريقة؟ إنها نوع التسجيل. هل هو تسجيل إلكتروني أم حضوري؟ حسناً، هذا هو نوع التسجيل. لنفترض أننا سنسمي هذا المكان مكان التسجيل. لنستخدم مكان التسجيل. حسناً، الآن نعرف التاريخ ونوع التسجيل والدورة التي سجل فيها الشخص والطالب. ماذا عن الرسوم؟ رسوم التسجيل. الآن رسوم التسجيل. لكي لا نعقد الأمور، سأضيفها هنا. رسوم التسجيل. حسناً. نعم، ما زلت تدفع رسومك. نعم. حسناً، كما ترى. عندما تخطط جيداً، ستدرك أن لكل دورة رسوم تسجيل خاصة بها. لذا، أعتقد أن طريقة الدفع يجب أن تظهر هنا. طريقة الدفع. طريقة الدفع التي من المفترض أن تظهر هنا حتى نتمكن من تسجيلها، لأنه عند تسجيل أي شخص
ستضاف رسوم التسجيل في الدورة إلى التكلفة، لذا سيتم اختيارها من هنا. نعم، أثناء التسجيل ستظهر طريقة الدفع في حقل التسجيل. نعم، بالضبط، هذا ما لدينا هنا. طريقة الدفع. نعم، أعتقد أن هذا جيد. حسناً، أحسنت، فلنصفق لأنفسنا. لقد قمت بعمل رائع. هذه هي الطريقة التي نخطط بها لتأشيرات البيانات. هذه هي طريقتنا، لا توجد طريقة أخرى. نعم، هذا فقط. أنت، أيها المصمم، عليك أن تنظر إلى المستقبل وتفكر في كل ما سنحتاجه، لأنه إذا قمت ببناء نظام ونسيت شيئاً ما، فسيكون النظام بأكمله محدوداً عند بدء استخدامه. عندما يبدأون في استخدامه وهذه الميزات غير موجودة، سيقولون: هذا البرنامج صممه طفل أو شخص لا يعرف شيئاً. أوه، فافلي ليس طفلاً من فضلك. هل تفهم؟ لذا، عند تصميم النظام، عليك التفكير في المستقبل والتفكير في كل شيء. ما الذي سنحتاجه؟ نعم، عليك التفكير في كل ما تحتاجه. هذه الخبرة مفيدة للغاية. ومعرفة ما تفعله ستساعدك أيضاً، وبالطبع المنطق السليم سيساعدك كذلك. حسناً، لننشئ هذا الجدول. نفعل ذلك لأننا نريد إنشاء بعض العلاقات. لننتقل إلى إنشاء ونضغط على تصميم الجدول. هل تتذكر هذا؟ حسناً، سيظهر حقلنا الأول هنا، معرف السجل. ما نوع البيانات الذي ستستخدمه؟ ممتاز. رقم تلقائي من فضلك، ليس رقما طويلا من فضلك. في المرة الماضية قال أحدهم رقما طويلا، ليس رقما طويلا من فضلك. حسنا، هذا سيكون مفتاحنا الأساسي. لا تنسى المفتاح الأساسي. لقد رأينا الآن العديد من المفاتيح الأساسية. ماذا عن المفتاح الخارجي؟ ما هو المفتاح الخارجي؟ سأخبرك بالمفتاح الخارجي عند إنشاء العلاقات. حسنا، الآن في الأسفل لم أطلب منكم الحضور إلى هنا من قبل، ولكن هناك أمر هام هنا يسمى ماذا؟ إنه أمر هام. دعوني أنشئ حقلاً جديداً وسأخبركم بمدى أهميته. حسناً، انظروا الآن. سنقوم بإنشاء حقل لرقم الطالب. سأستمع إليكم لتخبروني بنوع البيانات الذي يجب استخدامه. لذا، أنقر هنا وألصق. تذكروا، عند الإنشاء لا تكتب أثناء التخطيط، ولكن عند الإدخال أنسخوا والصقوا حتى لا تفوتكم أي بيانات، لأن تغيير أسماء الحقول قد يؤثر على النظام. يمكنني كتابة كل شيء هنا، لكننا لا نفعل ذلك. إنها ليست أفضل الممارسات. ننسخ ما خططنا له مسبقاً ونلصقه واحداً تلو الآخر. حسناً، من يستطيع إخباري بنوع البيانات الذي يجب استخدامه هنا؟ لا لا لا، خطأ. مرة أخرى. خطأ مرة أخرى. رقم. ممتاز. رقم. الآن انظروا من فضلكم. هل ترون رقم الطالب هذا؟ رقم الطالب هذا، رقم الطالب هذا ينتمي إلى جدول مختلف. نكرر هذا هنا فقط، لأننا نريد إنشاء علاقة. لا نحتاج إلى رقم الطالب هذا للتسجيل. نحن بصدد إنشاء جدول تسجيل، أليس كذلك؟ لسنا بحاجة إليه كمفتاح أساسي أو أي شيء آخر لأنه مفتاحنا الأساسي. ولكن لماذا نحتاجه هنا؟ كما ذكرت سابقا، استوردنا هذا من جدول آخر. تذكر أن هذا الرقم موجود في هذا الجدول. نعيد إنشاءه هنا لكي تصبح العلاقة ممكنة. عندما أبدأ بإنشاء علاقة، ستفهم. لذا، هذا الحقل في هذا الجدول ليس جدولا. هذا الحقل غريب في هذا الجدول. هل أنت معي؟
لأن هذا الحقل ينتمي إلى جدول آخر ونحن نكرره هنا. إذن، ما المقصود بحقل أجنبي؟ جميع الحقول الأجنبية التي تعتبر مفاتيح أساسية في جداولها الأصلية تسمى مفاتيح أجنبية. استمعوا إلي جميع الحقول الأجنبية. استمعوا إلي جميع الحقول الأجنبية. استمعوا إلي. توقفوا عن ذلك. جميع الحقول الأجنبية التي تعتبر مفاتيح أساسية في جداولها الأصلية تسمى مفاتيح أجنبية. في الجدول الجديد تعرف نفسها كحقول أجنبية. استمعوا إلي، دعوني أكرر. استمعوا إلي، سأكرر ذلك. هل ترون معرف الطالب هذا؟ نعم، إنه حقل مستورد. نحن نستورده من جدول مختلف. ينتمي معرف الطالب هذا إلى جدول الطلاب، لكننا نعيد إنشاءه هنا. السبب في إعادة إنشائه هو أن هذه هي الطريقة الوحيدة لإنشاء اتصال بين هذا الجدول وجدول الطلاب. نحتاج إلى تكرار أحد الحقول من جدول الطلاب، ولا يوجد حقل آخر يمكنه القيام بهذه المهمة بشكل أفضل من حقل المفتاح الأساسي في هذا الجدول. حسناً، الآن بناء على ما قلته دعوني أتحقق من شيء ما. دعوني أفتح هذا وأتحقق. حسناً، في الواقع حقل المفتاح الأساسي لدينا هو معرف الطالب STDID وليس معرف الطالب Student ID. أرجوكم انتبهوا. سأصحح ما ذكرته. حقل المفتاح الأساسي في جدول الطلاب هو معرف الطالب STDID وليس معرف الطالب Student ID. لذا في جدول التسجيلات هذا هو الحقل الذي يجب استخدامه. كان من الأفضل لو سميناه معرف الطالب Student ID، ولكن نظراً لوجود حقل ثان يخزن معرف الطالب وهو معرف الطالب الفعلي الذي يستخدمه الطلاب في المدرسة، فلا يمكننا استخدامه هنا. كان يجب أن يكون معرف الطالب STDID، لذا كان يجب علينا استخدامه هنا أثناء التخطيط. أما بالنسبة لمعرف المقرر الدراسي فهو أيضاً معرف في جدول التكاليف، وسيكون له نوع بيانات. ما نوع البيانات؟ دعوني أشرح. معرف المقرر الدراسي هنا حقل مستورد. استوردناه من جدول المقررات الدراسية. يحتوي جدول المقررات الدراسية على معرف المقرر الدراسي، وهو مفتاح أساسي في جدوله الخاص. ولكن في جدول التسجيلات استوردناه هنا. لماذا استوردناه؟ لأننا نحتاج إلى ربط الطلاب بالمقررات الدراسية أو ربط التسجيل بمقرر دراسي. لهذا السبب علينا تكرار هذا المعرف. إذن، هذا المعرف المتكرر هنا هو معرف خارجي من جدوله الخاص. ولأنه يتكرر هنا، ولأنه أيضاً المفتاح الأساسي في جدوله الخاص، نسميه مفتاحاً خارجياً. ما هو المفتاح الخارجي؟ دعوني أعود إلى الملاحظات التي درسناها في المرة السابقة. لنقرأ عن المفاتيح الخارجية.
هل أنتم معي؟ نعم. انظروا إلى هذا، انظروا إلى هذا هنا. هذه الصورة ستوضح لي الأمر بشكل ممتاز. لكن لنقرأ. المفتاح الخارجي هو حقل. ما هو المفتاح الخارجي؟ أنتم تعرفون بالفعل أنه حقل. أحيانا قد يكون مجموعة من الحقول، لكن دعونا نتجاهل ذلك الآن. إنه حقل في قاعدة بيانات. بالطبع هو حقل علائقي في جدول قاعدة البيانات. يوفر رابطا بين البيانات في ماذا؟ إنه يوفر رابطا بين البيانات في عالمين. نحن نتحدث عن المفتاح الخارجي. انظروا إلى هذا. إنه يعمل كمرجع متبادل بين الجداول لأنه يشير إلى المفتاح الأساسي لجدول آخر، وبالتالي ينشئ رابطا بينهما. الآن انظروا إلى هذين الجدولين. في هذه الشركة لديهم جدول يسمى جدول الموظفين TBL Employee، لكنهم يريدون معرفة جميع أزواج زوجات موظفيهم. لذلك أنشأوا جدولا آخر يسمى جدول الأزواج TBL Couple. ألا ترى شيئا مكتوبا هنا؟ نعم سيدي. أنا لا أتحدث عن هذا. حسنا، لقد أنشأوا جدولا يسمى جدول الأزواج TBL Couple لتخزين بيانات أزواج زوجات موظفيهم. الآن دعونا نرى الحقول التي يستخدمونها في جدول الموظفين. لقد أنشأوا معرفا MID ليكون مفتاحهم الأساسي. هل ترى المفتاح هنا؟ إذن معرف الموظف MID هو المفتاح الأساسي في هذا الجدول. انظر إلى هذا. لديهم اسم الموظف MP Name أي اسم الموظف. لديهم الجنس والعنوان وتاريخ الميلاد ورقم الهاتف والصورة ومعرف الزوج الزوجة WAT ID. لم يذكروا اسم الزوج الزوجة. يشير معرف الزوج الزوجة إلى أنهم يستوردون هذا المعرف من جدول يحتوي على بيانات الأزواج الزوجات. لذا دعونا ننتقل إلى الجدول الذي يحتوي على بيانات الأزواج الزوجات. ما هو معرف الزوج الزوجة؟ ما هو مفتاحهم الأساسي؟ حسناً، ما هو مفتاحك الأساسي؟ نعم، ما هو المفتاح الأساسي؟ هو معرف الزوج الزوجة، ثم لدينا اسم الزوج الزوجة والبحث وتاريخ الميلاد ورقم الهاتف. الإنشاء رابط بين الموظف وزوجه زوجته يجب استيراد أحد حقوله. هذا الحقل تحديداً في جدوله الرئيسي هو المفتاح الأساسي، ولكن عند استيراده كما هو موضح هنا، وهذا ما يمثله خط العلاقة. هل ترى خط العلاقة؟ هذا ما يستخدمه خط العلاقة لإنشاء علاقة بين هذين الجدولين. يسمى هذا المفتاح أو هذا الحقل الآن مفتاحا خارجيا. ببساطة يمكننا القول إن كل مفتاح خارجي هو مفتاح أساسي في جدوله الخاص، ولكن عند تكراره في جدول آخر يصبح مفتاحا خارجيا. هل ترى هذه الصورة؟ نعم، هذا مفتاح خارجي. معرف الزوج الزوجة هو المفتاح الخارجي. لماذا هو مفتاح خارجي؟ لأنه موجود في مكان ما في جدوله الخاص، ولكنه في جدوله الخاص هو مفتاح أساسي. لذلك عندما يستخدم مفتاح أساسي في جدول آخر لا يسمى هذا المفتاح الأساسي مفتاحا أساسيا، لأنه في ذلك الجدول الآخر يوجد أيضا مفتاح أساسي. إذن لا يمكننا تسميته أساسي في جدول شخص آخر. فماذا سنسميه؟ ممتاز، هذا كل شيء. لنكمل. سيسأل أحدهم: كيف ستحدد؟ أي الحقول هي مفاتيح خارجية؟ لا نحدد أي شيء.
نحن نعرف فقط أنه مفتاح خارجي، لذلك لا نحدد أنه يسمى مفتاحا خارجيا. بالنسبة للمفتاح الأساسي علينا تحديده، لكن المفتاح الخارجي مضمن بالفعل لأننا استوردناه. إنه مفتاح خارجي، نسميه مفتاحا خارجيا. حسنا، لقد نسخت شيئا ما. دعني ألصق هذا registered. ما نوع البيانات الذي سيستخدمه؟ التاريخ والوقت. دعني أنسخ registered. نوع البيانات. انظر إلى هذا. سيكون نوع البيانات نص قصير، لكن يمكننا الانتقال إلى الخصائص هنا. لقد أخبرتك عن خصائص الحقل هنا. هل ذكرت هذا؟ لا. هنا. سنتعلم هذا لاحقا. هذه إعدادات متقدمة نستخدمها لفرض قيود على الحقول. إذا لم نغير الإعدادات هنا، يمكن لأي شخص كتابة أي شيء في قاعدة البيانات، لكننا نستخدم هذا لفرض المزيد من القيود. إذن، عندما نتابع دروسنا اللاحقة، سنتحدث عن هذا. هل أنتم معي؟ على سبيل المثال، انظروا إلى هذا. هل ترون؟ أنا الآن في هذا الحقل، واسمه نوع التسجيل، لكن اسم الحقل هو نوع التسجيل. النوع مكتوب معا، صحيح. حسنا، يمكنني القدوم إلى هنا وتغيير التسمية واستخدام تسمية مختلفة، بل يمكنني استخدام تسمية مختلفة تماما، لكن يمكنني كتابتها بمسافة. لذا عندما نستخدم الجدول، سنراها في الواقع بمسافة، لكن في الحقل يكون اسم الحقل الفعلي بدون مسافة، أو قد يكون اسم الحقل الفعلي اختصارا مثل هذا: معرف الطالب أو معرف الطالب. يمكننا القدوم إلى هنا وبدلا من معرف الطالب يمكننا تسميته طالب. دعوني أكتب رقم هوية الطالب حتى تروا ما سيحدث عندما نبدأ باستخدام الجدول. حسنا، لنكمل. بالنسبة لنوع التسجيل، أريد القدوم إلى هنا وتحديد حجم الحقل. نوع التسجيل سأحدده ب9 أحرف، أي لا تدخل أكثر من 9 أحرف. حسنا، سأستخدم قائمة منسدلة أو أحد الخيارات المتاحة. اكتبي عبر الإنترنت، أو غير متصل، أو حضوريا، أو أيا كان. يرجى التسجيل لاختبار قصير. لن أعمل على خصائص الحقل الآن لأننا سنتناولها لاحقا. طريقة الدفع. يجب أن تكون طريقة الدفع اختبار قصير. حسنا، انتهيت. أحتاج إلى حفظ هذا الجدول. سأضغط هنا وأكتب التسجيلات. حسنا، لقد حفظته. الآن لننتقل إلى عرض ورقة البيانات. سترى الآن عرض ورقة البيانات. انظر إلى اسم العنوان. ماذا ترى هنا؟ رقم الهوية. رقم هوية الطالب، لكن الحقل ليس اسمه رقم هوية الطالب. استخدمت تسمية فقط لتوضيح ذلك حتى يبدو الجدول أكثر سهولة عند تصفحه. لكن في نظام قاعدة البيانات يتم اختيار اسم الحقل الفعلي. لمعالجة البيانات في الخلفية. حسنا، لقد فعلت شيئا مشابها لنوع التسجيل أيضا. السبب وراء قيامنا بكل هذه الأمور هو أن مصممي قواعد البيانات أحيانا يكونون متخصصين، بينما مستخدموها مستخدمون عاديون. لذا عندما نستخدم مصطلحات مثل معرف التسجيل ومعرف النظام، قد لا يعرفون معناها. لذلك نقوم بهذه الإجراءات لتسهيل الأمر عليهم. هل فهمت؟ حسنا، لنبدأ الآن بتسجيل بعض الطلاب. لنبدأ بتسجيل الطلاب. انظروا إلى هذا. لنسجل بعض الطلاب. سنبدأ من هنا. في التسجيل الأول سنختار طالبا واحدا ونسجله. حسنا،
من سنسجل؟ يمكننا اختياره من جدول الطلاب لأنه يتطلب رقم هوية الطالب. يمكنني إنشاء نموذج للتسجيل، وسأضيف قائمة منسدلة تعرض جميع الطلاب في قاعدة البيانات، لذا عليك اختيار طالب من القائمة لأنه لا يمكنك إضافة طالب غير موجود في جدولنا. في النظام الفعلي سيكون لدينا نموذج تسجيل أولي لإدخال البيانات الشخصية للطلاب، وسيكون هناك زر التالي. عند النقر على التالي سينتقل المستخدم إلى النموذج التالي، وهو نموذج التسجيل، حيث يختار الطالب المقرر الدراسي. عند الانتقال إلى النموذج التالي تكون بيانات الطالب قد أدخلت بالفعل في قاعدة البيانات لتصبح جزءا من القائمة. حسناً، أول طالب نختاره هنا لديه رقم تعريف الطالب STD-ID 1. ما هو رقم تعريف الطالب؟ إنه 1. تذكروا، هذا هو رقم تعريف الطالب STD-ID. هل تتذكرون رقم تعريف الطالب STD-ID 1؟ حسناً، رقم المقرر الدراسي. ما هو المقرر الذي يسجل فيه؟ نعرف ذلك. حسناً، لنقارن هذا بجدول الطلاب. من لديه رقم تعريف الطالب STD-ID 1؟ نعرف أنه فيكتوس. صحيح، ممتاز. إذن نعرف أن هذا هو فيكتوس أثناء التسجيل هنا. ما هو المقرر الدراسي الذي سيسجل فيه؟ عند تصميم نموذج التسجيل هذا سنضيف قائمة منسدلة تعرض جميع المقررات الدراسية، لكن بما أننا لم نفعل ذلك بعد، ما زلنا نرغب في التسجيل من لوحة التحكم، لذا دعونا نتحقق من الدورات ونجد معرفاتها. بالنسبة لهذه الدورات دعونا ننتقل إلى عرض بيانات الدورة ونتحقق. يريد فيكتوس التسجيل في دبلوم متقدم في تكنولوجيا المعلومات، ومعرف الدورة هو 4، لذا هنا تحت معرف الدورة سنضع 4. هل تراه؟ ثم تاريخ التسجيل، سنختار تاريخ التسجيل اليوم. نوع التسجيل، سننشئ قائمة منسدلة. دعني أجعله إلكترونيا. مكان التسجيل، الحرم الجامعي الرئيسي. طريقة الدفع، نقدا. ممتاز، لذا دعني أترك هذا السجل كما هو وأحفظه. جيد، دعني أتابع وأنشئ علاقات. هل أنت مستعد؟ هل تريد رؤية بعض العلاقات؟ حسناً، جيد. إذن هنا ماذا ترى؟ أدوات قاعدة البيانات. ماذا ترى هنا؟ لنضغط عليها. الآن عندما تكون على وشك إنشاء علاقات تتيح لك الوصول إضافة جداول تماما كما فعلنا عند إنشاء الاستعلامات. تذكر أننا رأينا عرض الجدول ورأينا الجداول والاستعلامات وكلاهما صحيح. يمكنك إنشاء علاقات مع الجداول أو مع الاستعلامات أو مع كليهما. تذكر أن الاستعلام هو جزء من الجدول، أو أن كل استعلام هو عبارة عن بيانات صغيرة مستخرجة من جدول. حسناً، لدينا هنا جداول. سأحدد جميع الجداول هنا وأضيفها. ها هي أمامنا. هل يمكنك رؤيتها؟ الآن لننشئ بعض العلاقات. دعني أرتبها. في المرة الماضية أخبرت أحدهم أن الترتيب غير مهم. لا أعرف من سأل هذا السؤال. حسناً. انظر إلى هذا. هل لهذا الطالب أي علاقة بالمقررات الدراسية؟ هل لهذا الطالب أي علاقة بالمقررات الدراسية؟ نعم، لا أعتقد أن هناك أي علاقة، لأنه إذا كانت هناك علاقة فيجب أن نرى بعض الحقول وبعض المفاتيح الخارجية والمفاتيح الأساسية. يجب أن نرى بعض المفاتيح الخارجية. لا أرى أي حقل مكرر هنا، لذلك لا يمكنني إنشاء علاقة. هل ترى لماذا كان من الضروري تكرار بعض الحقول؟ الآن في التسجيل أرى حقلا هنا وهو مفتاح خارجي. انظر إلى هذا. هذا الحقل مفتاح خارجي، لكن في هذا الجدول الرئيسي ما هو؟ إنه مفتاح أساسي. الآن يمكن إنشاء علاقة، لذا سأسحب
معرف الطالب وأضعه هنا. هل ترى ما أفعله؟ أسحب وأفلت. عند الإفلات سيظهر لي مربع حوار للتحقق من صحة البيانات. إذا لم تكن صحيحة فسأستخدم هذا لتعديلها، وسيظهر لي نوع العلاقة التي أنشئها. ما هو النوع؟ 1:متعدد، وهذا يعني أن أحد الجدولين سيحتوي على سجل واحد فقط، بينما يمكن أن يحتوي الجدول الآخر على عدة سجلات. دعني أنقر على إنشاء وسنتحقق من أيهما يحتوي على عدة سجلات. حسناً. هل ترى العلامة؟ نعم. حسناً. هذه علامة رأيتها في جدول ما في كتاب ما، ولم تكن تعرف كيف حصلنا عليها. حسناً. الآن تم إنشاء علاقة بين الطلاب والتسجيلات. هل أنت معي؟ حسناً، جيد. هذا يعني أن كل تسجيل يخص طالباً، ولكن يمكن لكل طالب إجراء عدة تسجيلات. لهذا السبب تسمى العلاقة واحد إلى ماذا؟ بل متعدد. تسمى واحد إلى متعدد. حسناً. دعني أنشئ علاقة بين التسجيلات والدورات. هل يمكننا إنشاء علاقة بين هذا وذاك؟ نعم. يمكننا ذلك لأننا نرى مفتاحاً أساسياً هنا ومفتاحاً خارجياً هنا. هل تراهما؟ بفضل هذين المفتاحين يمكن إنشاء علاقة. إذا لم تكن لدينا علاقة فلن نتمكن من معرفة الدورة التي سجل فيها الطالب. لذلك سنأتي إلى هنا ونختار معرف هذه الدورة ونضيفه إلى معرف هذه الدورة. تذكر أن العلاقة تنشأ من نفس المعرف إلى نفس المعرف، أحدهما مفتاح أساسي والآخر مفتاح خارجي. هل تفهم المفاتيح الخارجية؟ الآن لننشئ هذه العلاقة أيضاً. هناك أنواع عديدة من العلاقات: علاقة واحد إلى واحد، وعلاقة واحد إلى متعدد، وعلاقة متعدد إلى متعدد. لننشئ علاقة. هل تراها؟ لو كان لدينا المزيد من الجداول لربطناها جميعا، وكما تعلمون تعمل قواعد البيانات العلائقية. يمكنني تغيير الترتيب، لكن الترتيب لا يهم. هل ترى هذا؟ يمكنني ترتيبها كما أشاء. إذا أنشأنا عملية دفع فسترى أن المدفوعات يجب أن ترتبط بجدول الطلاب، لأننا نريد معرفة أي طالب قام بأي عملية دفع. سيكون هناك رابط من جدول الطلاب إلى جدول المدفوعات. الآن، ما الذي يمنعنا من إنشاء جدول المدفوعات؟ حسناً، لنقم بإنشائه. الآن، لإنشاء جدول، عليك القيام بشيء مأولاً. ما هو هذا الشيء؟ عليك التخطيط له. ممتاز. إذن، اسم الجدول هو المدفوعات. لنخطط له الآن. الحقل الأول ثابت، سنسميه معرف الدفعة. هل فهمت؟ لأنه سيكون بمثابة المفتاح الأساسي لهذا الجدول. هل هذا واضح لأحد هنا؟ ممتاز. بعد معرف الدفعة نريد معرفة أي طالب يقوم بالدفع. كيف نعرف أي طالب يقوم بالدفع؟ كل ما أحتاجه هو استيراد معرف الطالب. كما ترى معرف الطالب. ممتاز. كدت أرتكب خطأ، لكن أحدهم صحني. هذا يعني أنك تتعلم، بل وتسبقني في التعلم. رائع. ممتاز. سبب الخلط بين معرف الطالب ومعرف المدرسة هو أننا نحتاج إلى حقل ليكون بمثابة المفتاح الأساسي، والمدرسة لديها معرفات طلابية وهي ليست نفسها حقول المفتاح الأساسي. لهذا السبب نواجه بعض التعارضات أو المشاكل البسيطة هنا، لكن لا تقلق. حسناً، الآن نعرف أي طالب يقوم بالدفع. دعنا نفكر في المستقبل والحقول التي سنحتاجها. ما هو الحقل المهم في هذا الجدول؟ عند إجراء عملية دفع نريد معرفة التاريخ. لنبدأ بالحقول المهمة أولاً، لأن التاريخ ضروري جداً عند الدفع. هل توافقني الرأي؟ نعم. حسناً، يمكنك كتابة التاريخ مباشرة. يمكنك كتابة التاريخ فقط. لنكتب التاريخ أو لنقل تاريخ الدفع. لا بأس. تذكر أنني لا أكتب تاريخ الدفع متبوعاً بمسافة. في الواقع تقبل بعض الأنظمة ذلك،
لكن الأنظمة المتقدمة لا تقبل المسافات داخل الحقول. عند تعلم قواعد البيانات يجب اتباع هذه الطريقة، حيث تبدأ كل كلمة بحرف كبير مما يجعلها سهلة القراءة. أما إذا كتبت كل شيء بأحرف صغيرة فسيكون من الصعب قراءتها. حسناً. إذن تاريخ الدفع. ما الذي نحتاجه أيضاً؟ نحن بصدد جمع جميع المدفوعات، لذا نحتاج إلى معرفة نوع الدفع. ما هو الغرض من الدفع؟ نوع الدفع. الآن عندما نقول نوع الدفع، هل هو واضح؟ هل من المنطقي تحديد الغرض من الدفع؟ هل هو دفع رسوم دراسية؟ هل هو دفع رسوم تسجيل؟ هل هو دفع ثمن كتاب؟ هل هو دفع رسوم التخرج؟ إذن ما الذي يجب استخدامه هنا؟ على مصمم قاعدة البيانات التفكير في الأمر. هل نستخدم نوع الدفع أم ماذا؟ لا، نريد حقلاً يخزن نوع الدفع أو الغرض منه. لنفترض الغرض من الدفع صحيح. الغرض لنسميه ببساطة الغرض، يمكننا تسميته الغرض أو غرض الدفع. الآن نعرف من هو الدافع، نعرف التاريخ، نعرف الغرض. ماذا نحتاج أيضاً؟ طريقة الدفع. ممتاز. طريقة الدفع. ماذا أيضاً؟ حسناً. الآن قد يسأل أحدهم: لماذا لا نضع رقم هاتف الشخص الذي يدفع؟ هل من الضروري إضافة رقم هاتف الشخص الذي يدفع؟ لا، لماذا لا؟ لماذا لا؟ بالضبط. بما أننا نربط الدفع بجدول الطلاب، فلدينا بالفعل البيانات الشخصية للطالب، ورقم الهاتف جزء من هذه البيانات. ممتاز. أنتم تتعلمون حقا الآن. أشعر بسعادة غامرة الآن. حسناً. دعوني أنسخ الحقول وأنتقل إلى الأصول. سأعود إلى علامة التبويب. إنشاء. سأقوم بإنشاء جدول. أين أنقر؟ تصميم الجدول. جيد. سألصق هذا. ما نوع البيانات الذي سأضعه هنا؟ ما نوع البيانات الذي سأضعه لمعرف الدفع؟ ترقيم تلقائي. كما ترون، عندما تستمرون في فعل هذا ستدركون أنكم تكتسبون الخبرة، وستعرفون الآن أن قواعد البيانات بسيطة. معظم الأشياء التي يصعب تناولها سببها أنك لم تجربها من قبل، كما ترى. لذا عليك أن تفعل شيئا لتكتسب الخبرة، وهذا هو الغرض من دروسنا المتقدمة. سنقوم بمشاريع حقيقية لأننا لا نريد مجرد مشاهدة شيء ما ينجز. هذه ليست مدرسة. مشاهدة شيء ما ينجز. هل هذه هي المدرسة؟ مشاهدة شيء ما ينجز. لا. نعم، عليك أن تفعل الشيء بنفسك. حسناً. إذن هذا هو رقم الطالب. من فضلك انتبه لهذا. أردت أن أشرح هذا لكنني لم أشرحه. رقم الطالب كما تعلم نحن نستورده، لا يمكننا إعطاؤه أي اسم آخر. لا يمكننا ذلك لأنه حقل مستورد. لذا هنا ماذا سيخدم؟ سيخدم كمفتاح خارجي. هل تفهم؟ لأن هذا الجدول لديه بالفعل مفتاحه الأساسي. لم أقم بتعيينه، لكن سيكون لدينا مفتاح أساسي لهذا الجدول، لذا لا يمكن أن يظهر في جدول شخص آخر ويصبح مفتاحا أساسيا. لا يعمل بهذه الطريقة. ماذا هو الآن؟ ما نوع البيانات الذي سيحتويه هذا المفتاح الخارجي؟ عليك الآن التفكير فيه ضمن جدول منفصل. ما نوع البيانات الذي يحتويه؟ أخبرني. في جدوله المنفصل نوع البيانات هو رقم تلقائي. الرقم هو نوع بيانات رقمي، ولكن يتم توليد الرقم تلقائيا، ولهذا يسمى تلقائي. لذا هنا لا يمكنني استخدام تلقائي للرقم، يجب أن أستخدم رقم، لأنه نوع بيانات رقمي. إذا استخدمت تلقائي
فهذا يعني أنه لن يسمح لنا بإدخال الطالب الذي يقوم بالتسجيل، ولكننا نريد أن نتمكن من اختيار الطالب. لذلك علينا استخدام نفس نوع البيانات، ولكن لا يمكن أن يكون تلقائي لأنه مقيد ويتم توليده تلقائيا. ممتاز. ممتاز. دعني أدخل تاريخ الدفع المتبقي. سأضعه هنا. سيكون التاريخ والوقت. دعني أدخل غرض الدفع. سيكون غرض الدفع هو اختبار. اختبار قصير مناسب. طريقة الدفع ستكون أيضا اختبار قصير. لو كان لدينا وقت لكنا عملنا على الخصائص، لكن هذا لوقت آخر. فلنضغط على حفظ ونحفظ هذا الجدول. تذكر أنني لم أنشئ مفتاحي الأساسية. لم يخبرني أحد أن مفتاحك الأساسي غير منشأ. كيف تنشئ مفتاحا أساسيا؟ كيف تنشئه؟ انقر بزر الفأرة الأيمن. ممتاز يا فيكتور. اكتب لي بلاء حسنا. ثم تحدد ماذا؟ المفتاح الأساسي، وسترى المفتاح هناك. هذا هو المفتاح الخارجي. الآن تدرك أن هذا الجدول تحديدا لا يرتبط بالدورات أو بالتسجيلات. كما ترى لا يحتوي على أي حقل ذي صلة بالتسجيل. يمكن أن تكون له علاقة بالتسجيل، أي إذا حذفنا طريقة الدفع ووضعناها في حقل التسجيل وربطنا الدفع بهذا الجدول، لأنه الآن بعد أن أصبح لدينا هذا الجدول، هذا ما يفترض بنا فعله. لا يمكننا وضع طريقة دفع هنا ووضعها في التسجيل. في التسجيل نحتاج إلى ربط الدفع بجدول المدفوعات. هكذا صممت قواعد البيانات. إذا لم تفعل ذلك بهذه الطريقة، فسنسمي هذا النوع من قواعد البيانات قاعدة بيانات زائدة. يجب ألا تكون قاعدة بياناتك زائدة. هذا يعني أن قاعدة بياناتك غير فعالة. لذا في الواقع من المفترض أن حسناً لقد انتهينا هنا. ليس لدينا أي علاقة بالتسجيل، لكن التسجيل سيكون له علاقة بنا. لا يمكننا أن تكون لدينا علاقة بالتسجيل، لذا دعنا نحفظ. سنأتي إلى هنا ونحفظ هذا كمدفوعات. حفظ. الآن دعنا نعود إلى التسجيلات ونجري بعض التصحيحات في جدول التسجيلات. تذكر أن هذه تسجيلات صحيح. طالب واحد فقط مسجل في المدرسة. حسناً. ما نوع هذه المدرسة؟ حسناً، لا بأس. حسناً، لنقم بالتسجيل. لا تقلق. الآن هل ترى طريقة الدفع هنا؟ هذا خطأ. إنه يجعل قاعدة بياناتنا زائدة. لسنا بحاجة إلى ذلك، لذا من المفترض أن يختفي هذا. دعنا نحذفه. ترى أنه يمكنك حذف صف. ولنأتي إلى هنا بعد معرف الدورة لنضف صفا ونسميه معرف الدفع. معرف الدفع هذا حقل مستورد، لذا عليك التأكد من أنه مطابق للمصدر الأصلي. هل أنشأناه بهذه الطريقة؟ إذا كنت لا تريد ارتكاب خطأ فانسخه والصقها، لكنني متأكد من أنني فعلت ذلك. دعني أتحقق منه من هنا. هل هو نفسه؟ صحيح. حسناً. إذا لم يكن كذلك فانسخه والصقه. Ctrl+C. عادة ما نقوم بالكثير من النسخ واللصق في البرمجة. نسخ ولصق. وسيكون نوع بياناته رقماً لأنه من نوع بيانات رقمي. حسناً. هل رأيت هذا؟ إنه رائع. أثناء التسجيل يمكننا ربط أي تسجيل بأي دفعة. جميع الدفعات سيكون لها معرف دفع خاص بها. واحد. هنا يمكننا ربط التسجيل بدفعة لأن التسجيل يجب أن يدفع. إذن كيف نربط هذا بالدفعة؟ دعني أحفظ هذا. عندما ندخل البيانات هنا تحت معرف الدفع، هل ترى معرف الدفع؟ من المفترض أن ندخل معرف الدفع هنا. بما أنه لا يوجد لدينا أي سجل في جدول المدفوعات،
لا يمكنني إدخال معرف هنا لأن هذا المعرف لم ينشأ بعد، لا يمكنني ابتكاره. لذا يشير كل مفتاح خارجي إلى معرف محدد خاص به. انظر إلى هذا، انظر إلى هذا، هذا سي يسبب، هل ترى الأسباب؟ هذا المعرف الذي وضعناه هنا، لم نضعه هنا عبثا، لم نكتبه هكذا، إنه يشير إلى معرف في جدول الدورات. عندما تفتح الدورات سترى هذا المعرف وستتمكن من تتبعه من هناك، هل تراه؟ إذن المعرف هناك يشير إلى ما يحدث هنا. لذا إذا كان من المفترض أن تدخل معرفا هنا، فلا يمكنك ابتكار معرف لمفتاح خارجي. استمع إلي. لا يمكن ابتكار قيمة للمفتاح الخارجي، يجب أن تكون كل قيمة في المفتاح الخارجي قيمة مرجعية. هل تفهمني؟ يجب أن تكون كل قيمة في المفتاح الخارجي ماذا؟ قيمة مرجعية. إذن هذا الرقم 4 يشير بالفعل إلى شيء ما، لا يمكنني وضع الرقم 5 لأنه غير موجود في جدول الأسباب. هل ترى الرقم 5 هنا؟ لذا لا يمكنني وضع الرقم 5 هنا، هذا خطأ. إذا كتبته هنا لن يخبرني أحد أنه خطأ، لكنه خطأ فادح. عند تشغيل النظام ستظهر لك رسالة خطأ لاحقا لأن هذا الرقم 5 غير موجود. إنه غير موجود في جدول الأسباب الرئيسية. لذا يجب أن يشير الرقم 4 هنا إلى شيء ما، أو يجب أن يشير المعرف هنا أو القيمة هنا إلى شيء ما. نعلم جميعا أن هذا الرقم 4 هو دبلوم متقدم في تكنولوجيا المعلومات، صحيح. لذا يجب أن يكون معرف الدفعة هذا موجودا في جدول المدفوعات أولا قبل أن نتمكن من الإشارة إليه من هنا. حسنا، دعني أحفظ وأعود إلى العلاقات. الآن بعد إنشاء الجداول يمكننا المضي قدما وإنشاء علاقة. على الرغم من عدم وجود بيانات فيها ستعمل العلاقة، لا تحتاج العلاقة إلى بيانات لكي تعمل. لذا لننتقل إلى أدوات قاعدة البيانات. هل تتذكر أننا انتقلنا إلى أدوات قاعدة البيانات؟ نعم. ممتاز. الآن هنا. حسنا، لدينا علاقتنا بالفعل، لذا سأنتقل الآن إلى أدوات العلاقات وأذهب إلى التصميم، ثم سأضيف ماذا؟ سأضيف بعض الجداول. حسنا، جيد. كما ترى لا أرى سوى التسجيلات. لدينا تسجيلات بالفعل. الدفعات موجودة هنا. لا. حسنا، لنضف الدفعات. التسجيلات. ليس لدينا تسجيلات هنا. هل لدينا تسجيلات هنا؟ حسنا، لدينا تسجيلات هنا. إنها في جدول التسجيلات الأول. إذن ما الذي لدينا هنا ولا يوجد هناك؟ لقد أضفت الدفعات. لقد أضفت الدفعات للتو. إنه هنا. لا، لدينا 5 جداول. أوها 4. أوها 4. حسنا، جيد. الآن انظر إلى هذا. هل ترى أن هذه الدفعة غير مرتبطة بأي جدول حتى الآن؟ لكن هذه الدفعة تحتاج إلى إنشاء علاقة ربط الآن. الآن انظر كيف سنفعل ذلك. لقد أخبرتك أن الترتيب لا يهم، صحيح. حسنا، الآن أضفت التسجيلات مرة أخرى عن طريق الخطأ. لهذا السبب أعطوني جدول التسجيلات الأول. لدي تسجيلات بالفعل. ترى جدول التسجيلات الأول باللون الأخضر، لذلك لست بحاجة إلى هذا. دعني أزيل هذا من هنا. هذا الجدول تحديدا. دعني أزيله من هنا. لقد حذفته. نقرت عليه وحذفته واختفى. حسنا، ستظهر جداولنا 4 هنا لأن لدينا 4 جداول فقط. عندما تتحقق من جداولنا، كم عدد الجداول التي تراها؟ 4. إذن لا يمكن استخدام سوى 4 جداول هنا. الآن لننشئ بعض العلاقات. سأطلب من أحدهم مساعدتي في ربط جدول المدفوعات هذا. بماذا يمكننا ربطه؟ بماذا؟ يمكننا ربطه بأي جدول. التسجيل. لا، هذا جدول المدفوعات. جدول المدفوعات مرتبط بجدول. الطالب بسبب المفتاح الخارجي هنا. حسنا، هل ترى هذا؟ هذا مفتاح خارجي. هل يمكنك رؤيته؟ لأنه هنا ماذا؟ إنه مفتاح أساسي. الآن فهمت المفتاح الخارجي. الآن سأسحبه وأفلته عليه.
سيخبرني هنا للتأكيد فقط، لأن أحد الجداول يسمى الطالب والجدول الآخر يسمى المدفوعات، لكن جميعها تحتوي على معرف الطالب. حسناً، يمكننا المتابعة لنتحقق من نوع العلاقة. ما هي؟ ممتاز. أنقر على إنشاء فتنشأ العلاقة، وبذلك يرتبط جدول الطلاب بجدول المدفوعات. الآن لننتقل إلى التسجيل. يحتاج التسجيل إلى إنشاء اتصال آخر. كما ترى، يرتبط التسجيل بالعديد من العناصر. يرتبط التسجيل بالطلاب، ويرتبط التسجيل بالدورات. وماذا يرتبط التسجيل به أيضا؟ بالمدفوعات. هل تتابع معي؟ حسناً، لننتقل إلى التسجيلات. ترى هنا معرف الدفع، يحتوي على مفتاح أساسي خارجي. إنه مفتاح خارجي صحيح، لذا سنسحب ونفلت معرف الدفع ثم ننشئه. الآن لنرى شبكة العلاقات. الآن ترى كيف تسير العلاقات. يمكنك أن ترى كيف يقوم التسجيل بالكثير من العمل حالياً. دعني أضع التسجيل هنا. ليس الأمر مثالياً، دعني أضعه هنا. حسناً، ترى كيف يعمل التسجيل. هل ترى الخطوط؟ ترى أن هذا تعريف لنظام إدارة قواعد البيانات العلائقية. لقد عرفنا نظام إدارة قواعد البيانات العلائقية. اليوم يمكنك أن ترى كيف تتواصل جداولنا مع بعضها البعض. يقوم نظام التسجيل هذا بعمل كبير، لأنه يحدد لنا الطالب الذي يجري التسجيل، والمساق الذي يتم التسجيل فيه، ومعلومات الدفع. هل ترى جميع سطور التسجيل؟ ممتاز. الآن دعني أثبت لك شيئاً. هل أنت معي؟ هل أنت متأكد من ذلك؟ الآن دعني أحفظ علاقاتي. كل شيء أحفظه. دعني أريك شيئاً سيدهشك الآن. هل أنت معي؟ دعني أفتح صفحة التسجيلات. حسناً، دعني أغلقها. وأحفظ كل شيء. حفظ. حسناً، الآن دعني أفتح صفحة التسجيلات. دعني أفتح صفحة المساقات. حسناً، الآن انظر إلى هذا. انظر إلى هذا. لقد فتحت جدول المساقات. هل ترى بعض الرموز هنا؟ ماذا ترى؟ علامة زائد زائد. هل ترى هذه العلامة؟ ستظهر هذه العلامة فقط عند إنشاء علاقة. بسبب علاقتنا نرى الآن علامة زائد. هذه العلامة، انظر إلى هذا. هل ترى هذا المساق؟ يمكنني النقر على علامة الزائد زائد، وستظهر لي أسماء الطلاب المسجلين في هذه الدورة. هل رأيت أسماء الطلاب المسجلين في هذه الدورة؟ حسناً، أرى الطلاب هنا، وهذا الطالب هو الطالب رقم 1. ونعلم أنه سجل عبر الإنترنت، لذا على الرغم من أن هذه البيانات غير موجودة في هذا الجدول، إلا أنها تظهر بسبب العلاقة. الآن لم نضف. حسناً، يمكنني رؤية العلاقة أيضاً تحت الطلاب. أرى علامة الزائد زائد تحت الطلاب. هل يمكنك رؤيتها؟ الجداول الأخرى لو كانت تحتوي على بيانات لرأينا المزيد. لنجرب شيئاً الآن. سنجرب شيئاً هنا. لدينا الآن التسجيلات صحيح. هل أنت معي؟ نعم. انظر إلى جدول التسجيلات. هل يمكنك رؤية هذا الجدول؟ من هذا الجدول لا يمكننا رؤية أسماء الطلاب المسجلين، لا يمكننا رؤية أرقام هواتف الطلاب المسجلين. هل يمكنك رؤيتها؟ لا يمكنك رؤيتها. صحيح، لا يمكننا حتى رؤية المقرر الذي سجل فيه الطالب، لكننا نعلم أنه تم إنشاء علاقات، أليس كذلك؟ حسناً، نظراً لإنشاء هذه العلاقات سيصبح من الممكن استخدام استعلامات أكثر تقدماً. الآن على سبيل المثال لننشئ استعلاما لجلب أنواع التسجيلات الحالية أو عددها. سأنتقل إلى تصميم الاستعلام، وأريد إنشاء استعلام من جدول ريل في جدول Registrations.
أريد بعد ذلك معرفة الطلاب المسجلين والمقررات الدراسية. سأغلق هذا. سأستخدم فقط هذه الجداول الثلاثة للتسجيلات. هل أنت هنا؟ انظر إلى هذا. الآن أريد معرفة التسجيل هنا. أريد معرفة تواريخ التسجيل. أريد معرفة الطالب الذي قام بالتسجيل. انظر إلى هذا. هذا هو التاريخ. أريد الاسم الأول للطالب الذي قام بالتسجيل، اسم عائلة الطالب الذي قام بالتسجيل. أريد رقم هاتف الطالب الذي قام بالتسجيل. وأريد معرفة اسم المقرر الدراسي. اسم الدورة. راقب ما سيحدث. اسم الدورة من فضلك. هل يمكنك رؤية هذا؟ دعني أختار نوع التسجيل. راقب ما سيحدث. نوع التسجيل. جيد. سأقوم بتشغيل هذا وسنرى ما سيحدث. تذكر أننا في جدول التسجيلات لا نعرف أسماء الطلاب. مرحبا. في جدول التسجيلات لا نعرف الاسم الحقيقي للطالب. لدينا فقط رقم التعريف الجامعي. لا نعرف اسم العائلة. لا نعرف رقم الهاتف. لا نعرف حتى اسم الدورة. لدينا فقط رقم تعريف الدورة أو رمز الدورة. هل تتذكر ذلك؟ راقب هذا. دعني أقوم بتشغيل هذا الاستعلام. هذا استعلام. أقوم بتشغيل هذا الاستعلام وهذا الاستعلام يعطيني بعض المعلومات هنا. دعنا نتحقق من هذا. هذا تاريخ. لدينا تسجيل واحد فقط في جدول التسجيلات. هذا تاريخ التسجيل. هذا اسم الشخص الذي قام بالتسجيل. ما هو الاسم؟ الاسم الأخير ورقم الهاتف والدورة التي سجل فيها ونوع التسجيل. أليس هذا ما حدث؟ دعني أكبر لك التفاصيل لتراها. حسناً. هذا هو التاريخ والاسم الأول والاسم الأخير ورقم الهاتف والدورة التي سجل فيها الشخص. هل تتذكر؟ ونوع التسجيل. هل تتذكر؟ الآن كيف اجتمعت كل هذه المعلومات معا؟ كيف اجتمعت بينما لا نملك سوى المعرفات في الجداول؟ حدث هذا لأن العلاقات قد أنشئت، لذا حتى لو لم أعرف اسم الطالب من الاستعلام يمكنني أن أطلب من قاعدة البيانات أن تعطيني الاسم، وهذا ما حدث هنا. هل تتابع؟ نعم. دعني ألقي نظرة على جدول التسجيلات. عندما ألقي نظرة على جدول التسجيلات أجد رقما هنا ورقم الدورة ومعرف الدورة. هذه المعرفات هي ما نستخدمه لإنشاء علاقة. الآن يمكنني كتابة استعلام لاستخراج الاسم. هذا صحيح، لكن لا يمكنك إنشاء جدول تسجيلات وكتابة الأسماء فيه وكتابة أسماء الدورات وأسماء الطلاب. لا نفعل ذلك، لكن يمكننا استخدام استعلام لجلب الاسم، وهذا بالضبط ما فعلته. أعرف التكلفة. يمكنني حتى تحديد مدة التكلفة. دعني أعود إلى عرض تصميم الاستعلام وأختار مدة التكلفة. حسناً. مدة التكلفة. ستأتي مدة التكلفة من جدول الدورات وسأحصل عليها، ثم سأعرف نوع التسجيل من جدول التسجيلات. يمكنني اختيار جدول أولاً قبل اختيار حقل نوع التسجيل. دعني أشغله مرة أخرى. وسيجلب نفس المعلومات، ولكن هذه المرة أعرف مدة دراسة الطالب. وماذا لدينا؟ حسناً. لنسجل طالباً جديداً في جدول التسجيلات. لنسجل طالباً جديداً. الآن لا نعرف الرقم من هنا لأننا نعمل في الجدول. اسمع، عند استخدام قاعدة بيانات يصبح الجدول بمثابة قاعدة بيانات خلفية، ولكن لدينا واجهة أمامية حيث لديك واجهة مستخدم رسومية لاختيار الأشياء بسهولة. لذلك إذا كان المستخدمون سيستخدمون هذا الجدول أو قاعدة البيانات هذه، فسننشئ نموذجاً لإتمام عملية التسجيل. وباستخدام النموذج يمكنهم بسهولة اختيار الطلاب والدورات، ولكن بما أننا نطلب أرقام الهوية فيجب عليك تقديمها. حسناً.
لنفترض أن الطالب رقم 5 هو من يقوم بالتسجيل. تذكر أن هذا مفتاح خارجي، ويجب أن يشير المفتاح الخارجي إلى سجل من جدول مختلف. حسناً، ما الدورة التي يسجل فيها؟ إنه يسجل في الدورة الثانية. انظر هنا. لم يسدد الرسوم بعد. دعني أختار التاريخ ونوع التسجيل. لدينا تسجيل إلكتروني. لنسمي هذا تسجيلاً بنكياً، وهذا مكان التسجيل. إذن، ما الغرض من هذا النوع من التسجيل؟ كما ترى، هناك خطأ. كان من المفترض أن يكون هذا تسجيلاً مدفوعاً، لكن هذا نوع تسجيل مدفوع. كيف يريد حضور الدورة؟ إنه يريد حضور الدورة وجهاً لوجه. حسناً، لا أستطيع الكتابة لأنني قيدت عدد الأحرف في الحقل. لنسميه قاعة دراسية. إذن أين سجل؟ سجل في البنك. هذا كل شيء. لقد أضفت تسجيلاً جديداً. لننتقل إلى الاستعلام الذي أنشأناه ونشغله مرة أخرى. عذراً، لننتقل إلى الاستعلام الذي أنشأناه هنا. لنعد إلى عرض التصميم ونشغل الاستعلام مرة أخرى. سأشغل الاستعلام مرة أخرى، وهذه المرة سأحصل على طالبين مسجلين. ما اسم الطالب الثاني؟ هل يمكنك رؤيته؟ كما ترى، لم ندخل الاسم عند التسجيل، بل أدخلنا رقم الهوية فقط. ولكن كيف عرف النظام الاسم ورقم الهاتف؟ نظراً للعلاقة بين البيانات والبيانات الشخصية، فإن رقم الهوية كاف لجلب جميع هذه المعلومات. هذا ما أردت شرحه لك. نرى بوضوح أن الدورة التي سجلت فيها هي دورة لمدة عام واحد. هل تراها هنا؟ عند التسجيل، هل اخترنا عاماً واحداً أم عامين؟ لم نفعل ذلك، بل أدخلنا رقم الدورة فقط. ولكننا نحصل هنا على معلومات تفيد بأن الدورة لمدة عام واحد، بسبب العلاقة بين البيانات. ممتاز. إذن، هذا ما أريد شرحه بخصوص العلاقات والاستعلامات. دعوني أحفظ هذا الاستعلام. سأحفظه الآن وسأسميه استعلام. إجمالي التسجيلات. حسناً، سيبقى هذا الاستعلام في نظامنا. لا أعرف إن كان الوقت سيسمح لي بإنشاء تقرير. لا. حسناً، هذا يعني أنني سأضطر إلى إنشاء تقرير يوم الجمعة، لأنني أحتاج إلى إنشاء تقرير قبل إنهاء هذا الجزء الأول. إذن يوم الجمعة صحيح. حسناً، سننشئ تقريراً يوم الجمعة. لقد تمكن اليوم من إنشاء المزيد من الجداول. تعلمنا ما هي العلاقات وكيفية إنشائها. درسنا أيضاً بعض المصطلحات مثل المفاتيح الأساسية والمفاتيح الخارجية، وأعتقد أنكم فهمتم الفكرة. لن نتمكن من إنشاء تقرير اليوم. سأفعل ذلك في الدرس القادم، لذا تابعوا الدرس القادم وستعرفون كيفية إنشاء التقارير، لأنني لا أريد أن يكون هذا الفيديو طويلاً جداً. سأضع التقرير في فيديو آخر، لذا ستشاهدون هذا الفيديو خلال أيام قليلة من اليوم. حسناً، بهذا نختتم درسنا. شكراً جزيلاً لكم على حضوركم. لقد درسنا كثيراً اليوم. في المرة القادمة سنضيف إلى ما تعلمناه اليوم. أتمنى لكم كل التوفيق، وأراكم في الفيديو القادم. مع السلامة.